السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلبة طالبات تالتة ثانوي، هنكمل مع بعض سلسلة حدوتة ملتوتة. وزي ما اتفقنا وزي ما اتعهدنا سوا، هنعمل سلسلة ما تاخدش نص ساعة الفيديو علشان انت ما تزهقش، ونحاول نلم لك اكتر اجزاء في المنهج مضايقاك في الفيزياء ونخليها زبادي بالخلاط. نبدأ مع بعض النهاردة قصة جديدة وحدوتة جديدة، قصة الفولتميتر والاميتر، وازاي نقرا القرايتين دول من مشاكل الفصل الاول اللي عامله مشكله كبيره. ازاي نعرف نعمل حاجات بالحب، الفولتميتر يا كذا يا كذا، الاميتر يا كذا يا كذا، ونحل المشكله كلها. يلا بينا رجاله نسمي الله ونبدا مع بعض قصتنا وحدوتتنا الجديده. نشرح الاول قبل ما نبدا نحل. ماشي، نمسك ورقه وقلم. طبعا دي من الحاجات اللي ملهاش درس، يعني دي تقنيات فن حل، فدي ملهاش درس. نبدا مع بعضينا. بسم الله. يلا يا رجاله طلبة الإكساوية إن شاء الله أوائل الجمهورية. يلا بص يا سيدي، أنا عايزك تعرف كلمتين. أيوه قول يا فنان. الفولتميتر والأميتر يا فنان. الفولتميتر وظيفته بيقيس فرق الجهد بين نقطة ونقطة، يعني لو هنا في فولت اسمه في واحد وهنا في اتنين، بيجيب فرق الجهد من في واحد ناقص في اتنين. طيب عايزك تتعلم شويه حاجات صغيره كده. الفولتميتر يعادل في الفيزياء كانك فتحت السلكه، يعني الطرفين اللي هو واصل ما بينهم دول بتمسح الفولتميتر كانه مش موجود لو شفته. اما الاميتر بيقيس التيار اللي جاي له، معروف الكلام الاهبل ده، بنشيله ونحط مكانه ايه بقى؟ سلكه فاضيه. الاميتر لو شفته في الدايره بنعتبره سلكه فاضيه. الفولتميتر لو ملوش مقاومه زي الفصل الثاني طبعا حطينا له مقاومات، لو ملوش مقاومه بنعتبر مقاومته تقريبا ما لا نهايه. يعني ايه كلمه ما لا نهايه؟ يعني التيار اللي ماشي صفر لان المقاومه اكبر ما يمكن، فما فيش تيار بيدخل في الفولتميتر، بنعتبر الدايره كانها مفتوحه. اما هنا الاميتر بنعتبر مقاومته تقريبا صفر، ملوش مقاومه. طيب من ضمن النقط اللي احنا عايزين نتكلم عنها، الفولتميتر ده محطوط على ايه؟ انت عندك حاجتين، يا محطوط على مقاومة عشان نجيب من الاخر، يا محطوط على بطارية. لو الفولتميتر محطوط على مقاومة يبقى الفولتميتر ده بيساوي اي في ار، لو محطوط على بطارية يبقى بيساوي فولت البطارية. طيب سيبك من الاميتر دلوقتي، اميتر امره هين. في احتمالات ايه تاني؟ ان الفولتميتر يتحط على حاجتين كمان، هما دول اللي في المنهج. ان البطارية يبقى ليها مقاومة داخلية ار سمول، او مقاومة جنبها ار كابيتال ايا كان، وان الفولتميتر يتحط على مقاومة متغيرة. مفيش حالات تانية في المنهج. لو المقاومة الداخلية بتاعت البطارية دي بصفر، يعني مفيش مقاومات جنبه، يبقى الفولتميتر بيقيس فرق الجهد بتاع البطارية وخلصنا وروحنا، ويبقى قيمة الفولتميتر هنا ثابتة ما بتتغيرش. اما هنا الار لو ماشي فيها تيار اي فبنقول اي في ار، لو الار ثابته يبقى الفولتميتر زيه زي التيار، التيار يزيد الفولتميتر يزيد، التيار يقل الفولتميتر يقل. ودول اسهل حاجتين. نروح بقى للحاجتين اللي انتوا بتغلطوا فيهم يا ابطال. لو في مقاومه داخليه، بص يا حبيب قلبي، بص يا حبيب قلبي، لو التيار داخل في السالب يبقى الفولتميتر بيساوي فولت البطارية ناقص اي في ار لو داخل في السالب. طيب لو المقاومة متغيرة يبقى الفولتميتر بيساوي اي في ار، ساعتها تلاقي الاي اللي ماشي بيزيد لما المقاومة تقل، ولو التيار قل المقاومة تكون بتزيد. طب انا كده بقى اعتبره بيزيد ولا بيقل ولا اقول ثابته؟ طبعا يا جماعه قلنا عينك على المقاومه، المقاومه تكسب. يعني ايه؟ ولا كاني شايف التيار، دي الحسابات، بس بشرط تكون محطوطه على التوالي مع مقاومات تانية، او تكون محطوطه مع بطاريه ليها مقاومه، المهم يبقى في مقاومه تانية في الدايره على التوالي، ساعتها المقاومه تكسب. يبقى تاني، لو الفولتميتر واصل على طرفين البطاريه الموجب والسالب الفولتميتر ثابت، لو واصل على مقاومة ثابتة والتيار هو اللي بيتغير يبقى زيه زي التيار.
لو الفولتميتر واصل على بطاريه جنبها مقاومه او جواها مقاومه داخليه، طبعا ده قانون للدوائر المغلقه، بس هعمل نفسي مش شايفه. اما لو البطاريه التيار كان داخل في الموجب، يبقى ساعتها الفولتميتر بيساوي في بي زائد اي في ار، ده لو داخل في الموجب. دول الخمس حالات اللي في حياتك. طيب هسأل سؤال يا مستر، قول يا فنان. افرض دي كانت مقاومة متغيرة، فكده التيار يزيد والمقاومة تقل. اعتبر الفولتميتر مين فيهم؟ قلت لك كأنك مش شايف اللي حصل في التيار، خليك مع المقاومة دايما، بس بشرط يبقى في واحدة توالي معاها. طب ساعتها المقاومة هتقل، بس هي طرح يعني عكسي، فلما الطرح اللي بنطرح منه يقل يبقى الناتج الكلي يزيد. يبقى دايما عيني على المقاومة لو المقاومة متغيرة. المقاومة مش متغيرة يبقى عيني على التيار. دي فكرة الفولتميتر اللي عندنا في المنهج. طب بالنسبة للأميتر، صلى على النبي يا باشا. لو أنا عملت لك كده مقاومة ماشي فيها وأميتر، وعايز التيار بتاع الأميتر، ومديك التيار الكلي اللي داخل. بص يا سيدي، هسمي تيار الأميتر أي واحد. عندنا قانون توزيع التيار بيقول إيه؟ إن أي واحد اللي ماشي في الفرع التوازي بيساوي حاجة في حاجة على حاجة. إيه الحاجة؟ دي الكلي، ده الفرع اللي مش عاوزه، دي مجموع الفرعين. انزل بالترجمة يا مستر. انت عايز الاي واحد اللي ماشي في ار واحد، يبقى هضرب الاي الكلي اللي هو اي توتال اللي دخل يتوزع في الفرع اللي انت مش عاوزه، انت عاوزه في ار واحد، يبقى تضرب في ار اتنين على مجموع الفرعين، ار واحد زائد ار اتنين. بس كده، سهلة وبسيطة. اهي ار واحد زائد ار اتنين. فهي مشكلة في الكلام ده؟ مفيش مشكلة خالص. ده لو انت عايز توزع تيار. طب افرض يا مستر كانوا 3 مقاومات، يبقى نختصر الاثنين دول لوحدهم الاول، بعد كده نعمل الحركه دي ما بينهم. ما ينفعش توزع التيار على 3 مقاومات توازي، لازم 2. طيب افرض يا مستر التوزيعه سهله، يبقى التيار عكسي مع نسب المقاومات. يعني لو المقاومات دي نسبتها 2 ل1، يبقى التيار يتوزع بنسبه 1 إلى 2. سهل. دي طريقه حسابات الاميتر. خش على المسائل ونبدا نشوف انا مجهز لك ايه النهارده عشان ما اطولش عليك. نبدا بسم الله الرحمن الرحيم. امتحان الوزاره 2022. امتحان الوزاره 2022. في الدائره الكهربائيه التي امامك، عند زياده قيمه المقاومه R يحصل ايه لقرايه الفولتميتر 1 وقرايه الفولتميتر 2. بص يا سيدي، كلمه السر كلها لما تلاقي فولتميتر محطوط على بطاريه تبص جنبه، لقيت المقاومه بتاعته بصفر، امك دعيالك ليه؟ لان ده هيفضل ثابت بيساوي قيمه البطاريه على طول. طيب بالنسبه للفولتميتر التاني، روح شوف متوصل على ايه. متوصل على دي يا مستر مقاومه متغيره. قبل ما تشوفه متوصل على مقاومه متغيره، شوف طرفينه في حاجه متوصله معاها ولا لا. في اميتر يا مستر ولا كانك شايفه. قلنا الاميتر يعمل كانه ايه؟ سلكه، ودي اهي، فده واخد الطرف الموجب اللي هنا، وده واخد الطرف السالب اللي هنا. الله، ده واصل على فولت البطاريه دايركت، مفيش مقاومه حتى داخليه تمنعه. اذا ده زيه زي الفي واحد، يبقى الاثنين قيمتهم بتساوي قيمه البطاريه، والبطاريه قيمتها ثابته. يبقى الاجابه الف لا تتغير. سؤال 2، سؤال كان تقيل صراحه، سؤال تقيل. بيقول لك في الدائره المقابله، إذا كانت قراءة الفولتميتر وذلك الريستات عند النقطة A تساوي 12 فولت، وأنا واقف هنا كان الفولتميتر قاري 12 فولت. طيب صلي على النبي. دلوقتي وأنا واقف هنا المقاومة المتغيرة دي ما بقتش معايا في الحسابات، لأن كلها مرمية بره الدايرة. حلو، أنا عايز أعمل لكم شوية زوم بس لا خلاص. المهم دي بقت بره الحسابات اهي، مش موجوده. فانا هنا سلكه اهي كده. ايه اللي موجود في الدايره؟ الفولتميتر
واصل على المقاومه ال 5 اوم. اري كام فولت دلوقتي؟ اري 12 فولت. واصل فين بقى؟ واصل على الموجب ده وواصل على السالب ده. الله، طب ما ال 12 فولت دي قيمه البطاريه. يبقى دايما في مسائل الفولتميتر اروح اشوف الطرفين بتوع الفولتميتر الاول ملمسين بايه، وبعد كده ابدا افكر. فهنا ملمسين بالطرفين بتوع البطاريه دي، يبقى انا واخد قرايه البطاريه. طب ما انا كده من المعطى الاولاني عرفت قيمه البطاريه، ودي حاجه جميله. قال لك ايه في المطلوب الثاني بقى؟ امسح ده خالص، مساله ثانيه خالص. وعند تحريك الزالق الى النقطه B، الزالق هيجي هنا عند النقطه B، اصبح الفولتميتر 3 فولت. طب ما هي دي 12 فولت. لما حركت حته من المقاومه اللي هي المسافه من ال بي دي دخلت معانا في الدايره، بقت ال 5 اوم توالي مع المقاومه اللي هي ار اي بي. طب ده بقى 3 فولت، فين بقيه المصروف؟ ما هو ده المصروف اللي طالع للدايره. المصروف 12 فولت، ده خد 3، يبقى ده خد كام فولت؟ 9 فولت. فتكون قيمه المقاومه بكام؟ عايز المقاومه. طب ما انا لو معايا التيار اعرف اجيب المقاومه. طب ما انا معايا التيار ازاي يا مستر؟ حبيبي مش ده فولت ميتر ب 3 فولت ودي مقاومه 5 اوم، اقسم في على ار، جيب الار، يبقى الاي اللي ماشي في الدايره 3 على 5. طب عايز المقاومه، ما انت معاك الفولت اللي على المقاومه، ما دام معاك فولت المقاومه والتيار بتاع الدايره اللي هو ماشي فيها يبقى تجيب المقاومه. يبقى المقاومه بتساوي 9 فولت على 3 على 5، 5 تطلع فوق 15. تطلع فوق 15. سؤال حلو ولذيذ بصراحه، كانت فكره جميله. سؤال 3 من اسئله امتحانات اخر السنه برضو. في الدايره الموضحه انهي فولتمترين بيقولوا نفس القرايه؟ طيب هو هنا في غلطه، كان لازم يقول في البطاريه هنا المقاومه الداخليه بصفر ولا مش بصفر. طبعا احنا هنعتبرها بصفر عشان ما جابش قيمه. فكده الفولتميتر 1 قاري فولت البطاريه اللي هو من هنا لهنا. طيب مين كمان؟ فولتميتر 3 قاري الفولت اللي على المقاومه 1 بس. فولتميتر 2 قاري اللي على المقاومه 2 بس. طب فولتميتر 4، بص بقى بص بقى بص بقى اهو، ادي الموجب بتاعه وادي السالب بتاعه. فولتميتر 4. طب ما هو فولتميتر 4 متوصل على التوازي مع البطاريه ومفيش فاصل في النص ومفيش مقاومه داخليه، اذا الفولت اللي هيخرج من البطاريه برضه رايح على قرايه فولتميتر 4. يبقى في 1 وفي 4 هما الاثنين متساويين. سؤال 4. في الدايره الموضحه اذا كانت في 1 على في 2 ب 3 على 4. الفولت ده على الفولت، يعني ده كانه 3 فولت وده كانه 4 فولت. دايما في المسائل اللي فيها نسب، المسائل اللي فيها نسب افرض ان النسبه هي القيمه. يعني لما اقول لك الفولت 1 على فولت 2 ب 3 على 4 يبقى اعتبر ده 3 فولت وده 4 فولت مش هتعرف تشتغل. التيارات نسبتها 3 الى 2 يبقى ده كانه 3 امبير وده كانه 2 امبير. نسبة المقاومات 5 على 6 يبقى دي كانها 5 اوم ودي كانها 6 اوم. دي حركة صياعة كده في الفيزياء بتخليك صايع. عايز قيمة المقاومة ار، عايز الار بكام؟ طيب صلى على النبي، الفولتميتر 1 ده قاري الفولت فين؟ على المقاومتين دول، هما الاثنين توازي فالاثنين واخدين نفس الفولت. وال4 فولت ده فين؟ على المقاومتين دول. حلو. انا عايزك تتبع معايا الناس اللي اول مرة تشوفنا قاعدة اسمها قاعدة المصروف. دي تطبق على التوالي فقط. يعني انا لو عندي مقاومة R1 وR2 وانا هديهم مصروف فولت اسمه في توتال، يتوزع ازاي؟ الفولت يتوزع حسب نسبة المقاومات. يعني ايه؟ لو المقاومة دي 10 اوم ودي 30 اوم يبقى ده ياخد ربع الفولت وده ياخد 3/4 الفولت بنسبة 1 إلى 3. فهمت قصدي؟ فبتوزع نسبة الفولت حسب نسبة المقاومات. حلو قوي. يبقى إذا نسبة الفولت دي هي نفس نسبة المقاومات. يعني 3 على 4 3 على 4 بتساوي 18 و9 توازي ب 6 اوم على ال4 و2 ار، الار و2 ار توازي يعني حاصل ضربهم على حاصل جمعهم. اهو. يبقى احنا كده ما عندناش غير مجهول واحد اسمه ار. اعمل شيفت سولف طلع الار.
هتطلع الار ب 12 اوم. هي اصلا ال 18 و9 6. هنا 12 اوم وهنا 2 في 12 ب 24. 24 و12 توازي برضه ب 6 صح. 24 و12 توازي تطلع ب 8. صح. 6 على 8 هي 3 على 4 صح. يبقى خلي بالك ان توزيع الفولت زي توزيع المقاومات. سؤال 5 من الاسئله العالميه الجامده جدا. سؤال 5. في الدائره الكهربائيه المقابله السلك اي منتظم المقطع اي يعني من اول هنا لحد هنا قيمته 24 اوم. طب لحظه واحده، بص بقى الحته الصايعه دي. من هنا لهنا كله 24 اوم متقسم ال وال وال وال، يعني الاربع اجزاء متقسمين بالتساوي. يبقى دي 6 اوم دي 6 اوم دي 6 اوم دي 6 اوم. وعند تحريك الزالق من الوضع B الى الوضع D، وقراءة الاميتر كان اسمها اي واحد. يعني انت عايز ايه دلوقتي؟ في الحالة واحد دي كانت قراية الاميتر اي واحد في الحالة واحد دي. وفي الحالة 2 لما انقل من بي لحد دي، يعني من 6 ل 18 بقت القراية اسمها اي 2. اوجد النسبة بين اي 1 على اي 2. طبعا نسب التيارات عكس نسب المقاومات، صح كده؟ صح. تعال نشوف المقاومة في الحالة الأولى. في الحالة الأولى كان 12 توازي مع الست. 12 توازي مع الستة توالي مع الثلاث ستات اهم. 12 توازي مع الستة توالي مع الثلاث ستات. طبعا 12 توازي مع الستة بكام؟ بأربعة. 4 و6 10. 10 و12 22. فالمقاومة في الحالة الأولى ب 22. تمام. يبقى أنت التيار واحد في الحالة الأولى مقاومته 22 أوم. تعال نشوف في الحالة الثانية. قال لك الزالق ده هيتحرك يجي هنا. هيبقى ال 12 توازي مع ال 18. بعد كده توالي مع الستة. يعني بص عشان بس اللي مش متخيل، 12 ومعاها 18 وهيتبقى لي واحدة 6. 12 مع ال 18 توازي ب 7.2 من 10 اهي. توالي مع الستة يبقى 13.2 من 10. دي كده التيار في الحالة التانية. هو عايز اي واحد على اي 2، يبقى الار في الحالة التانية على الار في الحالة واحد. يبقى 13.2 من 10 على ال 22 تطلع على الحاسبة 3 على 5. الإجابة ج. طبعا هنا قصة الأميتر كلها الفكرة إنه عايز يوضح لك إن لو جبت لك سلك متقطع حتت متساوية تقسم المقاومة زيه. طب لو الحتت مش متساوية تقسم المقاومة زيه عشان الطول يتناسب طردي مع المقاومة. R تتناسب طردي مع L، مصر كلها عارفاها. فحضرتك هنا طبعا اللي بيتفرج على الفيديو ده طالب خد فصل أول بس ناسي، بس مش جامد في الحتة دي. لكن حد ما خدش فيزياء خالص وضايع فيزياء خالص ما ينفعش. ما ينفعش حد ما خدش فيزياء خالص يبقى بالنسبه له الحته دي لسه بياخدها من اول وجديد. طيب حضرتك هنا الفكره كلها ان نسب المقاومات عكس نسب التيارات. سؤال 6. هنا مسألتين مع بعض. حلو قوي السؤال ده. في الدائرة الكهربائية المقابلة ماذا يحدث لقراءة الأميتر 1 والأميتر 2 عند غلق المفتاح كي 1 فقط؟ طيب لما يقول لك ماذا يحدث لازم تشوف قبليها كان إيه وبعديها كان إيه. يعني هو كان كتير فهيقل ولا كان قليل فهيزيد؟ قشطة؟ طيب قبل ما نقفل كان في إيه في الدايرة؟ كانت في مقاومة R ومقاومة R واصلة على البطارية، فكانت المقاومة الكلية كانت ب2 R توتال كانت ب2 R في الحالة الأولى. هقفل كي 1. لما أقفل كي 1 إيه اللي هيحصل في الحالة الأولى؟ طب يا حبيبي بص بقى يا بابا. في الحالة الأولى لما أقفل كي 1 المقاومة دي هتطير
توازي مع سلك. طب ما هو انا كده مفيش تغيير، يبقى في الحالة الأولى لما قفلت الكي واحد ما حصلش تغيير. هو بيسأل على أميتر واحد وأميتر اتنين. طب هما الاتنين لا تتغير عامة يعني، يبقى الأولانية لا تتغير، يبقى دي أول واحدة لا تتغير ولا تتغير. في الحالة التانية هقفل كي اتنين. لما أقفل كي اتنين لما أقفل كي اتنين أهو كده دي اتشالت، فالتيار اللي هيمشي هنا بقى صفر. تمام. وحاجة تانية، الار توتال قلت لان بقت بتساوي ار دلوقتي، قلت، يبقى التيار الكلي زاد. التيار الكلي ده اللي هو ماشي كده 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 وداخل في الاي 2، يبقى اي 2 زاد واي 1 انعدم. يبقى اي 1 ينعدم اهي د، يبقى اي 1 انعدم والاي 2 زاد. حلوه الاسئله دي. انا عايز اقول لك ملحوظه تكتبها مهمه قوي. لما تحب تعرف ايه اللي حصل في الاميتر، اعرف ايه اللي حصل في المقاومه الكليه، عشان المقاومه الكليه لما هتقل التيار الكلي هيزيد والامترات كلها تزيد، ما عدا لو اتحط له سلكه كده، ده اللي بيبوظه خالص. طيب لو قفلنا كي 3، لو قفلنا كي 3 ماشي، لو قفلنا كي 3 الاثنين دول هيبقوا توازي. حلو قوي الكلام ده. يعني هيبقى الرسمه عامله كده. انا بحب ارسم انا الحاجات دي بصراحه، يعني في الامتحان ما بحبش اعملها عشوائي كده اهي. الاي 1 اهو والاي 2 اهي. ماشي كده هما الاثنين مش بيساووا بعض. خلاص واضح جدا جدا ان اي 2 قل. ليه يا مستر الثقه اللي انت فيها دي؟ عشان بقى فيه هنا توازي. طيب تاني حاجه، المقاومه الكليه ار توتال كده قلت، لان بدل ما كان اسمه ار وراها ار بقى وراها نص ار. يعني الار توتال بدل ما هي اسمها 2 ار بقى اسمها 1.5 ار. كده الار توتال قلت، يبقى الاي توتال اللي ماشي زاد. تمام. يبقى الاي 1 لازم يكون زاد. يبقى انا اجابتي يا الف يا ب. طب بيقول لك الاميتر 2 هنا لا يتغير، اهي دي بقى لوحدها تقول لي انه غلط، لان اميتر 2 طبعا هيتغير، فاميتر 2 هيقل لان التيار اتقسم نصين. سؤال انا بخاطب الطلبه الشاطره، يعني الفيديوهات دي للطلبه المتوسط فيما فوق. الطالب الشاطر يقول لي ايه؟ مين قال لك انه هيقل؟ طب ما اي توتال زاد، ما يمكن الزياده بتاعته تخليه زي ما هو، تخليه زي ما هو. ارجع كده باول الفيديو قلت لك ايه؟ لو الاي هيتغير والمقاومه تتغير المقاومه تكسب. انت ايه اللي حصل للفرع ده؟ مقاومته قلت والار توتال حصل لها ايه؟ قلت. اذا الزياده اللي في التيار لن تكافئ القللان اللي حصل للمقاومه. اذا الاميتر يقل عشان المقاومه بتاعت الفرع او اللوكشه دي قلت. واحد يقول لي طب ليه متاكد؟ قلت له عشان في مقاومه على التوالي. قلت في اول الفيديو لو الاي هيتغير والار هيتغير عكس بعض بس يكون في مقاومه على التوالي يبقى كده لازم الناتج هيتغير. واحد يقول لي طب لو مفيش المقاومه دي، يخرب بيت جمدانك يالا اللي سالت السؤال ده، يخرب بيت جمدانك ويخرب بيت جمداني ان هقول لك فكره عالميه زي دي. كده المقاومه قلت النص، التيار هيزيد الضعف، الضعف على طول عشان مفيش مقاومه هنا. المقاومه الثابته دايما بتبوظ النسب. الطلبه بتاعتنا اللي حضروا معانا الحصص فاهمين اللي انا بقوله ده. المقاومه الثابته بتبوظ النسب، فانا المقاومه لو قلت النص التيار هيزيد الضعف، يجي الضعف يتقسم نصين فترجع تاني القيمه زي ما هي اي وار. فساعتها كنت اختار ب. يبقى اللي بيكتب ملحوظات ورايا وبينقل المساله ورايا كنت اختار ب لو مفيش مقاومه على التوالي. انا جاي اشرح الفيديو ده عشان نبقى متفوقين، مش عشان نلصم كلمتين عشان اخر السنه بيجي صعب. لازم افهم الافكار دي. فبسبب المقاومه التوالي كده العلاقه هتبقى المقاومه هي اللي بتكسب. هو انا قلبها اميتر كلها تقريبا ولا ايه؟ ماشي. قراءة الاميتر في الدايره الكهربائيه المقابله هتبقى ايه؟ طيب بص يا سيدي، دي 12 فولت. قراءة الاميتر يا ابن اللعيبه، الاميتر ده اصلا يعامل كانه سلكه،
فالمقاومتين دول يتلغوا. طب ايه ده؟ طلعت سهله. 12 على 5 يا جماعه. 12 على 5 ب 2.4. دي عايزه بس حد عارف ان الاميتر بيلغي. ايوه بتتضايقوا انتوا من المسائل دي. يلا بينا. مسألة 8. في الدائرة الكهربائية المقابلة إذا كانت المقاومات الكهربائية متماثلة ماذا يحدث لقراءة الأميتر عند، يعني كلهم ار، يعني دي ار ودي ار ودي ار ودي ار. ماذا يحدث لقراءة الأميتر عند؟ الأول بس يا جماعة الار توتال كانت إيه؟ ما هو ده بص صلى على النبي، لما تيجي تخش الامتحان بص الأميتر موضعه فين؟ في فرع ولا في الدايرة من بره؟ ده التيار الكلي، يبقى عيني على الار الكلية على طول. طب قبل ما اقفل المفتاح دي كانت 2 ار ودي كانت 2 ار، فالار توتال في الحاله الاولى كان اسمها ار. اقفش بقى دي خليها معاك. ماشي قفشناها. عند غلق المفتاح كي واحد، لما اقفل كي واحد ايه ضحكه الشر دي يا مستر؟ حبيب قلبي حبيب قلبي، دي الحته السبيشال. ايه الحته السبيشال؟ لما المقاومه دي تتحط، المقاومات دي ولا هتبقى توازي ولا هتبقى توادي، بس النسبة ار على ار بواحد وار على ار بواحد دي تتشال كأنها ما اتحطتش، هتبقى سلكة. فساعتها ار توازي مع ار بنص ار، ار توازي مع ار بنص ار، نص ار ونص ار بار، هتفضل زي ما هي، يبقى لا تتغير. يبقى الإجابة يا ج يا د. طبعا مش هينفع تتفرج على الفيديو ده من غير ما تكون جامد توالي وتوازي، مش هينفع من غير ما تكون جامد توالي وتوازي، دي أهم حاجة. طيب في الحالة الثانية نمسح دي. عند غلق المفتاح ك 2، تعال نقفل ك 2. طيب لما اقفل ك 2 في الحالة الثانية دي دول هيبقوا توازي بنص ار، ودول توالي مالناش دعوة بقى، ده كاننا مش شايفينه بقى، ب 2 ار. النص ار دي توالي مع الار، يعني بقى 1.5 ار توازي مع 2 ار. كده كده ار توتال قلت خلاص. خلاص ار توتال قلت. ليه يا مستر؟ حبيب قلبي انت حشرت واحده توازي، بدل ما كان اسمها ار وار بقى اسمها ار ونص ار، فكده الار توتال قلت يا حبيبي. ما دام ار توتال قلت يبقى الطار الكلي زاد، يبقى الاجابه ج. سؤال 9. في الدائرة المقابلة إذا كانت قراءة الأميتر A1 تساوي 0، A1 بصفر، يعني النسب دي بتساوي النسب دي. ماشي. عند فتح المفتاح K قراءة الأميتر A2 يحصل لها إيه؟ بص يا حبيبي، بص يا بابا، معنى إن الأميتر ده قاري 0 يعني النسب المقاومات دي على تساوي نسب المقاومات دي. لما أفتح المفتاح ده إيه اللي هيحصل؟ ولا كأن في حاجة حصلت، لن يتغير. مفيش تغيير يا حبيبي، ما النسب هي نفس النسب، واحنا بنوزع الاي توتال حسب النسب، فهي حبيبي هي ده هو مقفول زي هو مفتوح ما دام الاميتر بصفر. انا نفسي بقى في ايه؟ في فولتميتر. انا مش عارف انا وديت الفولتميتر فين. اهو في فولتميتر جاي اهو. ماشي. في الدايره المقابله بحب انا الحاجات دي اهي، بحب الحاجات دي. سؤال 11 ده حلو قوي قوي. في الدائرة المقابلة عند زيادة قيمة المقاومة اس، عند زيادة اس يحصل ايه لقراءة الاميتر؟ صلى على النبي. فولت البطارية ده المصروف اللي هيتوزع على الواد ده ياخد شوية، واللوكشة الجروب ده ياخد شوية. لما يكون عندك جروب توازي بياخدوا المصروف مع بعضهم. طيب احنا عارفين ان الاميتر ده بيساوي في على ار، تمام. الفي بتاعته هنسميها في اهي، على الار بتاعته اسمها ار واحد. هنا الار واحد ثابته، يبقى انا عيني على الفي. حلو قوي، ركز معايا بقى في اللقطه الجايه دي. المصروف كان متوزع على الار 2 والاثنين دول توازي، هتزود انت واحد منهم، هتزود الاس، يبقى الار بتاعت الشله
دي زادت، الشله دي قيمتها عليت، يبقى الفولت بتاعها يعلى، لان الفولت يتناسب طردي مع المقاومه. يبقى ده مصروفه هيقل، الفولت اللي هنا هيقل، بس الفولت اللي هنا زاد، يبقى الاميتر ده زاد. يبقى الاجابه الف تزداد. حلوه قوي، حلوه قوي، سؤال حلو يا جماعه. يبقى تاني، فولت المصروف متوزع هنا وهنا. ان شاء الله الاسئله دي هتيجي زي امتحان اخر السنه. ده ثابت وده ثابت، بس الاخ ده زاد، الاخ ده عامل شله، عاملين توازي شله مع بعض. ما دام هو زاد يبقى مقاومه الشله زادت، يبقى مصروفهم زاد، مصروف اللي جنبه يقل. سؤال 12. مش عارف انا جبت الاسئله دي منين. عند زياده قيمه المقاومه المتغيره اس في الدايره دي، في امتحان اخر السنه انا عارفها دي. اي الاختيارات تعتبر صحيحه لفولتمتر 1 وفولتمتر 2 عند زياده اس. طيب صلوا على النبي، لسه قايلينها، لسه قايلينها. ركز كده معايا، ده شله ودول شله، الفولتمتر ماسك الشله دي. احنا بنشوف بقى ماسك الشله بتاعتك فين. المره اللي فاتت كنا عايزين الشله التوازي، نشوف ايه اللي حصل لطياره. هنا عايزين الشله التوالي، نشوف حصل ايه للفولتمتر بتاعه. طيب حضرتك زودت دي، يبقى مقاومه الشله زادت، مقاومه الشله بتاعتنا زادت، يبقى الفولتمتر 2 زاد. اكيد اكيد فولتمتر 2 زاد، يعني اجابتي يا ب يا الف. طيب بالنسبه لفوق، حاطط لك ار سمول جنبها، يبقى ده بيساوي في بي ناقص اي ار. طب انت دلوقتي زودت ار الشله، يعني الار توتال زادت مبدئيا، وما دام ار توتال زادت يبقى الاي كل اللي في الدايره قل، وما دام اي كل اللي في الدايره قل يبقى الفولتمتر واحد هو كمان ايه؟ زائد. يبقى نقولها تاني، صلى على النبي. في 2 مش هشرحه تاني، هو خد حقه بتاع الشله. انا بتكلم على اس لما زادت، يبقى ار توتال تزيد، اي توتال تقل، قرايه الفولتمتر في 1 بيساوي في بي ناقص اي ار، اللي هو قانون اوم للدوائر المغلقه. وليه فيديو لوحده، ده ليه فيديو لوحده عظيم، قانون اوم للدوائر المغلقه. فانت عندك الار سمول ثابته مالناش دعوه بيها. طب التيار قل بس في اشاره سالب، يبقى ده يزيد. طبعا كلنا عارفين قانون اوم للدوائر المغلقه، ان هنا الاشاره سالب دي دايما ما دام بطاريه واحده، وهو اصلا حاطط لك التيار داخل في السالب. فالاجابه الف الاثنين تزداد. دي كانت في امتحان اخر السنه. سؤال 13 ده كان برضو من امتحان اخر السنه، عايز الفرق في 1 على في 2. طيب بص مبدئيا ده قانون اوم للدوائر المغلقه، يعني بيساوي في بي ناقص اي ار. ده سؤال كان اهبل. في 2 بقى محطوط على مقاومه، وانا قلت لك لو محطوط على مقاومه يبقى قانونه ايه؟ اي في ار. محطوط على مقاومه اي في ار، محطوط على بطاريه، يا اما ياخد قيمه البطاريه في بي، يا في بي ناقص اي ار، يا في بي زائد اي ار. طبعا ما دام بطاريه واحده يبقى ناقص اي ار على اي ار. الاجابه د. ده سؤال حقير جه في امتحان اخر السنه، الطلبه اتزاولت فيه، افتكروا ان في حاجه غلط، اقسم بالله. سؤال 14 حلو. سؤال 14 وانا عامل كام سؤال؟ هم بيخلصوش ليه؟ كام سؤال دول؟ نهار اسود. 20. سؤال 14. في الدائرة الكهربائية الموضحة عند فتح المفتاح Q1 وغلق المفتاح Q2، يعني هقفل Q2. هو عايز يعرف زاد ولا قل، يبقى نصبر بقى. عايز اعرف اتجاه التيار حصل له ايه، وقراءة الاميتر حصل لها ايه. سؤال صعب جدا وسؤال حلو قوي. يبقى نشوف اتجاه التيار في الاول وقراءة الاميتر في الاول، ماشي؟ امسح دي كأنك مش شايفها اهي. تمام. في بطارية هنا 3 فولت وهنا 2 فولت، البطاريتين دول زي بعض ولا عكس بعض؟ طبعا واضح ان هم عكس بعض. يبقى اذا الدلتا في هتساوي 3 في بي ناقص 2 في بي، يبقى 1 في بي، يبقى التيار هيساوي 1 في بي على المقاومات بقى اللي في الدايره، الار زائد 2 ار هنا زائد 3 ار هنا، يعني 1 على 6. المهم يعني اعتبرها 1 على 6 ولا 1، هما كلهم قد بعض؟ مش قد بعض، ماشي. يبقى في بي على ار زائد 5 ار، دي في الحاله الاولى. طب التيار ماشي ازاي بقى؟ دي مهمه جدا. ماشي مع الكبيره. مين الكبيره؟ اكتب ملحوظه عندك لو انت طالب اول مره تسمعنا. لو بطاريتين عكس بعض التيار بيدخل في سالب الكبيره. لو بطاريتين عكس بعض التيار بيدخل في سالب الكبيره، يبقى هيدخل كده
في السالب بتاع 3 في بي. طيب نشوف بقى ايه اللي حصل. نمسح ده كده ونشوف ايه اللي حصل لما هقفل دي واشيل دي. برضو البطاريتين عكس بعض يا مستر. تمام. طيب وايه اللي حصل؟ البطاريتين عكس بعض وفرق الجهد 2 في بي ناقص في بي بواحدة في بي. ماشي اهي. طيب هقسمها على كام بقى؟ هنا الموضوع اختلف. التيار في الحالة التانية نفس الفي بي نفس المقاومة بس مجموع المقاومتين 3 ار. حلو قوي. يبقى كده المقام قل بدل 5 ار بقى 3 ار، يبقى التيار زاد. يبقى اول حاجه قراءه الاميتر زادت، يبقى انا يا الف يا د. طب بالنسبه للاتجاه نشوف الاتجاه. مين البطاريه الكبيره فيهم، في بي ولا 2 في بي؟ المره دي 2 في بي هي الكبيره، يبقى التيار هيدخل هنا في سالب الكبيره. دخل في سالب الكبيره، المره الاولانيه كان ماشي كده، المره الثانيه ماشي كده، يبقى اتجاهه انعكس، يبقى الاجابه د. اعتقد انك مستفيد ملحوظات كتير قوي في اللي انا بقوله ده. سؤال 15. يمثل الشكل دايره كهربائيه مغلقه عند فتح المفتاح كي، ايه اللي حصل؟ بص يا سيدي صلي على النبي. حلو السؤال ده قوي قوي. هما كانوا نص ار، فكانت البطاريه في جنبها مقاومه سمول ار. ماشي، يبقى الفولتميتر كان في بي ناقص اي ار. ماشي، ده الفولتميتر. بالنسبه للاميتر كان عندي الفرع فيه ار وهنا ار وهنا ار بطاريه، والفرع التاني كان اسمه ار. حلو قوي. ده في الحاله الاولى كان التيار متوزع ما بين الار والار بالتساوي. طيب دلوقتي ايه اللي حصل؟ لا سوري، كانت نص ار، اسف، كانت نص ار. كان دي واخده تيار ودي واخده تيار. ماشي، انا شلت النص فتحت الدايره فبقت ار. كده المقاومه بتاعت الفرع ده زادت، مقاومه الفرع زادت، يبقى التيار اللي داخل لها قل، يبقى قراءه الاميتر لازم تقل. طيب بالنسبه للفولتميتر، ما هو انت ار توتال كده زادت، بدل ما هي نص ار توازي مع ار بقت ار توازي مع ار، كده ار توتال زادت. وما دام ار توتال زادت يبقى اي توتال قل، وما دام اي توتال قل يبقى قرايه الفولتميتر زادت. يبقى الاجابه قرايه الاميتر، لا قرايه الاميتر الف، قرايه الاميتر تقل والفولتميتر تزداد. يبقى نقولها تاني، الار توتال اكيد زادت لانك فتحت التوازي خليتها بدل نص ار خليتها ار، فكده ار توتال زادت، يبقى الاي توتال قل، يبقى الفولتميتر نفسه زاد. ده الفولتميتر. انت دلوقتي الاي توتال اللي ماشي في الدايره اصلا قل، وكمان مقاومه الفرع زادت، يعني كده كده التيار اللي داخل لها كمان هيقل، يعني هبصم بالعشره ان التيار اللي واصل لها قل. انا شايف كفايه كده، انا تعبت. سؤال 16. في الدايره المبينه بالشكل ماذا يحدث لقراءه الفولتميتر بتغيير قيمه المقاومه الماخوذه من الريستات؟ الله، ده عايزك تحط انت التغيير وتحط ايه اللي يحصل للفولتميتر. طيب بص يا سيدي، دي تخلي الدنيا مختلفه، الار سمول دي تخلي الدنيا مختلفه. ليه يا مستر؟ هقول لك. دلوقتي دول بقوا مشله، دول بقوا مشله، ودي توالي معاهم، يعني هنطبق قاعده المصروف. فانت لو زودت الريوستات الفولتميتر يزيد، قللت الريوستات الفولتميتر يقل، يبقى الاجابه الف. تقل ولا هينفع تقل تزيد، ولا ينفع تزيد تقل، ولا ينفع تزيد ولا تتغير، لازم الاثنين زي بعض. هتقلل هنقلل، هتزود هنزود. طب قول لي بقى يا مستر، لو مفيش ار سمول، حط في ملحوظاتك لو مفيش ار سمول هيبقى الفولتميتر واصل دايركت على البطاريه، فواخد قرايه البطاريه، فقرايه البطاريه ثابته مهما عملت، مش هتضحك عليا، كنت هختار د. تاني، لو الار سمول مش موجوده فكان الفولتميتر هيوصل الطرفين بتوعه بالبطاريه، فساعتها مش هقرا اي تغيير، بطاريه ثابته. طب يا جماعه انا شايف حلو قوي كده والله، شايف كده انت ممكن تقرا اي مساله تحلها والله في فولتميتر واميتر.
ماذا يحدث لقراءة كل من اميتر فولتميتر عند زيادة المقاومة اس؟ لو زودت المقاومة اس، ماشي، صلي على النبي. ما دام في ار سمول هنروح على الشلة، يبقى دي ار شلة. ماشي، عايزين نعرف المصروف بتاع الشلة حصل له ايه؟ لما هزود الاس مقاومة الشلة تزيد، فولت الشلة هيزيد، الفولت زاد، يبقى التيار الاميتر فولت الشلة على ار ثابتة لسه قايلها من شوية، يبقى الاميتر هيزيد. طيب الفولت ميتر اصلا هو فولت الشلة يا ابن اللعيبة، يا ابن اللعيبة، هو واصل عليهم اصلا، يبقى برضه يزيد. انا شايف ان حلو قوي كده والله. لا ده قانون لدوائر مغلقة قوي ده قانون لدوائر مغلقة، وايه اللي جابه منه؟ 20. لا الحاجات اللي فيها حسابات دي بتبقى قانون للدوائر المغلقة. مصدر كهربي متصل بموصل اكس منتظم المقطع عن طريق زالق. ماذا يحدث لقراءة الفولتميتر عند زيادة طول الجزء الذي يمر به التيار الكهربي الموصل؟ حلو قوي، صلي على النبي. التيار الكهربي ماشي كده كده كده، لو زودت الجزء ده، ما انا لو زودت الجزء ده يبقى الار الكليه زادت، يبقى التيار الكلي قل، وفي هنا ار سمول، ما دام في ار سمول يبقى بيساوي في بي ناقص اي ار، وانت الاي قلت يبقى قرايه الفولتميتر يزداد، يبقى القرايه تزداد. اما لو ما فيش ار سمول كنت اخترت لا تتغير. سبحانك اللهم وبحمدك استغفرك واتوب اليك، لا اله الا انت، اللهم اني استودعك ما قرات ما حفظت فردها علي عند الحاج يا رب العالمين. استودعكم الله ونلقاكم في حدوته ملتوته ثانيه باذن الله. تابعونا على القناه ولايك وسبسكرايب وفعل الجرس لو انت لسه ما اشتركتش عشان يصل الكل وهو جديد. تابعونا والاكسويه اوائل الجمهوريه. السلام عليكم.